اليوم في درجة من دروس مشاريع البايثون. الحمد لله رجعنا وراح نكملوا لي فيديو تاعنا يوميا كيما معروفين. نعتذر على الغياب تاع الاسبوعين اللي فاتوا. قبل ما نبداو هذه لاشين تاعي ما تنساوش تضغطوا على سبسكرايب طابونيو، واللي يحب يدعمني بجوين ادعمني، وما تنساش طابوني في الانستا اللي راك تشوف فيه هنا. ما بقاش ندخلوا ل 20k. قبل ما نبداو اليوم رايحين نخدموا بايثون سكريبت بوت. هذا البوت فيه سطرين برك. هذا البوت من خلاله يخليك تريبوندي على اي ميساج ولا تبعث اي ميساج في الواتساب بلا ما تكتبو تا. على سبيل المثال تكون راقد، هو يبعث الميساج في بلاصتك. مثلا دير له في الوقت هذا يبعث لي ميساج لهاد اللعبات كامل اللي ريبوندي لهم بهذا الريبونس. بوت كيما كاين في الديسكورد وكاين في فيسبوك. مهم هيا بينا نبداو وتفهموا بالبيا. بروجيكت جديد حلو بيه تعاملوا عن باليش باش راكم تخدموا نتوما. على سبيل المثال نخدم بايشار، نتوما بالك تخدموا بفيزيال كود. نحلوا البايشار من بعد نديروا نيو بروجيكت نسميهم مثلا بوت واتساب. نسميه مثلا بوت واتساب. من بعد نضغطوا على كرييت نستناو يتحل. كيما راكم تلاحظوا سي بون راه البايشار نتاعنا نفاصيو هذا وهذا نقفلوه كباه تجي الخدمه مليحه. نروحوا للتيرمينال ولا نروحوا كيما مالفين من الفوق ونستاليو. اليوم راح نستالي هنا من التيرمينال نكتبوا بيب انستال اللي خلينا نخدموا الخدمه هذه البوت. نسميوه باي وات. نسيت هنا. ننتظروا لحظات دوك يبدا ينستالي في هذا. كما راكم تشوفوا راه ينستالي فيه. نستناو حتى يكمل او يكونيكتي من ويكيبيديا من كلش ميساج بوكس. المهم نستناو حتى يكمل وتفهموا بالمية واش راح ندير. كيما راكم تشوفوا سي بون راهو تانستالا. هاو تانستالا كامل. باه نتاكدو صح انستالا نعاود نكتبو بيب انستال طيب زيرو. نشوفوا اسكو انستالها صح ولا ها. نكونفيرميو برك او اودريدي سي بون راه كلش كاين. نقفلو التيرمينال تاعنا سي بون انستالينا. هذا البوت كيما قلت لكم لي ريبوندي في جوج سطرين برك. تعرفوا شي هو سطرين فقط، سطرين لا غير. تخدم هذا البوت اول حاجه نامبورطيوه ينستالينا بركا. هاو امبورت اكيد. من بعد واش نروح نديرو هنا يطول بوا. هاو كاين عندنا لهنا بعد كي انستالينا عطانا ساند. حنا بغينا لهنا نبعثو ميساج، ما بغيناش نبعثو ايميل ولا البوت تاعنا بغينا يبعث ميساج. ساند ها ساند وات ميساج شغل واتساب مسج. حنا داخلو وش هو اتولهو باللي خرج لكم من هنا. واش قال لكم داخل هذو بين براكتس هذو واش قال كاين راح يكون على سبيل المثال دير له الوقت. حنا دوك الساعه راهي كيما انا دوك عندي راهي الوحده. تقولوا على الوحده و2 تسمى الوحده وزوج دقائق ابعث هذا الميساج. تقدر ما ديرش الوقت، تقدر دوك مع تكومبيليه بعد يبعث الميساج اوتو ولا تحدد له وقت وكتاه يبعث الميساج. وداخلو ثاني راح يكون نحطوا النيميرو تاع التليفون هذا الشخص اللي بغينا نبعثوا له، ونديروا داخلو ثاني الميساج اللي حاب نبعثه له. اسمه كلشي يكون هنا. وثاني الوقت اسمه وقتها حاب تبعثوا له. ها قال لك وقتها التايم او وقتها بغيت تبعثه وقتها بغيت شحال يستغرق به يوصل. على سبيل المثال راح ندير نيميرو راح نكتبو درك راني راح نخبيه اسمه ماشي راح نبينه في الواتساب لانه واحد من صحابي بدون علمه ما تصلحش. كي تكتبوا النيميرو ديروا قدامه فاصله وزيدوا على سبيل المثال نقولوا هاي this مثلا this just a test. this is just a test. هكا دوك ندير له انا وقتها يبعث. كيما قلت لكم انا الوحده مثلا على الوحده وزوج دقائق. اول حاجه الحاجه الاولى اللي نديروها منها هي تعبر عن الساعات، والحاجه الثانيه راهي تعبر عن الدقائق. كيما نقولوا انا مثلا الوحده معذره 13 الوحده زوج دقائق ابعث هذا الميساج وها 2 ديريكت باسكو ما تصلح 02. كون ترد هكا يفهمها باللي الوحده 20 يبعث الميساج. حنا الوحده وزوج دقائق. بغيت نقول لكم برك سما كون ما تكونش حل الواتساب تاعك في الميكرو راح يجيك ايرور ولا قادر يتحل الواتساب وبعد يقول لك دخل الايميل والمود باس تاعك باه يقدر يبعث الميساج للنيميرو تليفون اللي حطه. كل ما تدخلش في الواتساب راح تعييه وبالتالي حل الواتساب تاعك في البي سي ديريكت يكون واجد باه هو يبعث ديريكت اوتوماتيك. المهم حنا نديرو ران البروجيكت تاعنا. تولهوش قال لي لهنا قال لي خلال 75 ثانيه رايح البوت تاعنا اوتوماتيك راح يحل السيت تاع ويب whatsapp.com. مع يحلو بعد 20 ثانيه الميساج راح يتبعث ويوصل. حنا نستناو. ماني ندير في والو. هاني نخلي كلشي قدامكم 75 ثانيه دوك يتحل قدامكم. تولوا سي بون تبعث ميساج اوتوماتيك بلا ما درت والو ما قستوش خلاص. علاش كان عندنا في درس تاع اليوم. تلاقوا في درس واحد اخر ان شاء الله.